مؤخرا تزادت نسبه المغاربة اللي كيشريو العقارات في الخارج، ولكن ما عمرك كتسمع شي واحد كيقول لك كيفاش. انا ايوب بيهات، ال fondateur ديال Investir sans frontières، استثمار بلا حدود، اللي كت opérer في خمسة les marchés immobiliers. اول حاجه، قانونيا ما كاين حتى شي قانون كيمنع مغاربة يشريو في الخارج ولا يتملكوا شي عقار في الخارج، ولكن السؤال اللي كيدور في راسك: كيفاش غيخرجوا الفلوس قانونيا؟ كاين ثلاثة الحلول. الحل الاول وهو عن خلال مكتب الصرف، تحويل قانوني ولكن ملف منظم، وعد البيع، appel de fonds، مصدر الفلوس وتصريح بنكي. الحل الثاني هو ان الناس كدير شركة في الخارج اللي كتشري ليهم العقارات ديالهم. هاد الطريقة كتسهل التحويل وكتعطيك مصداقية قدام البنوك. الحل الثالث حتى هو كنقدموه Investir sans frontières، هي كنجيبوا لكم خطط دفع اللي كتخلص واحد القيمة صغيرة دابا والباقي عبر مراحل، تمويل قانوني ومنظم. دابا انت فهمتي كل شيء وما بقاش عندك عذر لا بغيتي تستثمر في l'international. يلا دير هذا الشيء وخليك على القرص.